أئمة عليهم السلام وزارسات يرى من التوازن تودرس تودهتكم سيزريكتوني إمام عسر عليه السلام يشق ليومه رزق الورى دون شرط خاطر تجو إمام حسين عليه السلام يزعل اتفاقين تكسر ولد بكم تنبت الأرض أشجارها وبكم تخرج الأشجار أثمارها وبكم تنزل السماء قدرها ورزقها إمام صادق القولس أبو إمام حسين عليه السلام ولد ينتمي إمام تسيون ينتصر لكي زمين فسخر السامة تقودان سنة فيه يرون ما تجين جتنا سنة ولم ينشمي يلا السبب هم سبب ظاهر جنا تستابق هم سبب معلومي تيجو agar bisaus Kristen mengatas da cipta mana da son confiem na gato agar bisa malaksus kurizara na kasum lewa jata na gato wadir nampus yara na nam khota na rizqo razi thon na gato gon ya ma sui ko fadi ke zarwana imam sahib iska salmus dikon yantan ahli bait yantan ay mari musallam historika Siapa